كاين البنت اللي دابا كتلقاها كي دايرة بالزين، حتى واحد ما كيشوف فيها، اللي شافها كيدور وجهه، باغينا عين الحرام. ديك البنت يقدروا يبغوها، ولكن يبغوها في العكس. هي مسكينه كتقلب على الحلال، وهي اي واحد باغي يتعرف مع ديك البنت كيبغي يجرها الحرام. كتقول يا سي مصباحي انا الحرام ما بغيتوش. كتبان لك واحد الانسانة يعني محافظة، كتقول يا ودي انا هادشي ما بغيتوش، انا بغيت نستر راسي، انا بغيت شي ولد الناس. دائما اما يتلفت عليها بجيه يدخل معاه الحلال، تجبد ليه الحلال يهرب، واما خاصو هو يخرجها الطريق، لان ابليس دائما كيبغي شي حاجة اللي هي ما كترضيش الله. كاين مثلا اللي كيعيا يعيا، مثلا كتلقى خاطب 20 دريه، خاطب 20 دريه، ولكن الدريه اللي مشى خطبها كيفشل، هو كيبدا يسول واش انا مالي، واش انا فيا شي عيب، واش انا خايب ما مقبولش عند الناس، واش انا ما كنعرفش نهضر. هو مسكين كيبقى يتعذب. داك ابليس اللي كيحارب فيه، مني كيبدا يتعذب داك الانسان ولا ديك الانسانة كيكون ما فرحان، كيعرف انه راسو راه غادي، داك ابليس غادي خدام الدور ديالو كيعذب. واليوم بغيت نقول لخوتي انا غنوريكم جوج الحوايج وغتقولوا المصباحي عنده الصح. انا كنقول لكم اخوتي، انا دائما كنهضر معاكم مع الحالات اللي كنعيش معاهم، وهادشي كامل السبب ديالو هو الكافر بالله، هو عدو الله، هو ابليس خادم السحر. ومني كطيح في هاد الحوايج انا غنقول لك الاعراض ديالهم من هنا، انت غتراقب نفسك وغتقول المصباحي كاين هادشي عندي. الاولى كيكون اما ثقاف من السحر، واما كتكون الكراهية من السحر. غنوريك انا الكراهية. الكراهية وهي انت كتشوف الوجه ديالك مرة مرة كيتبدل، لا بنت ولا ولد، كتقول علاش الوجه ديالي كيخياب، مال هذا الوجه ديالي كيبان لي انا مرة. ولا كيقولوا لك الناس ديال الناس الاصدقاء ديالك ما كان فلان شت الوجه ديالك بحال كيكحال كيتبدل، او لا كتكون تبوريشه في الوجه ديالك، او لا التنمال، او لا البروديه، او لا كيعرق لك الوجه ديالك، او لا الكلف، او لا كتحك كل الوجه ديالك كتحكو. هذا كتسمى كراهية. دائما سد ودنيك على دوك الناس اللي كيكونوا ما بيهم والو، كيكونوا يعني ما مرض ما والو، هذوك راه ما كيحسوش بيك. راه غتحكي لهم المشكل ديالك انت، راه كيواد واخا غيدير خاطرك راه كيتفاوت عليك كيبدا يضحك، لانه هو صحيح ما مريضش، ولكن شكون المعني بالامر؟ شكون المضرور؟ انت. شكون اللي غادي يفهمك الا بغيت تحكي السر ديالك؟ غيفهمك الرقات، لان هاد الرقات عايشين مع الناس وعايشين مع الحالات وعارفين هاد المشاكل مي كتجي وكيفاش الناس تا كيتبلوكاو. ودائما الواحد اللي غتلقاه غيساعدك هما الرقات، الرقات اللي كيتقاو الله. بالنسبة للنمره ديالي هي 06 88 49 29 72. النمرة الاخرى 06 16 90 91 33. صبر الرقية خوتي، انا كنخدم في الواتساب في اي دولة. كاين الناس اللي عندهم توكال كنقول لي يا الو، كان لا كان عندك الناس اللي كيتقياو كيقول لي يا الو، كنقول ليه طلع بلا رقيه بلا والو في اي دولة، كنقول ليه طلع كيبدا يتقيا. وراه كاين ما يتقال ولا بغيتي تعرف وتتاكد من هاد الشيء كله، هاد الاعراض، وتعرف الحالة ديالك، غدير الراقي عبد العزيز المصباحي ولا دير الراقي المصباحي، غتدخل اليوتيوب وراه غتلقى جميع المعلومات. ومرحبا بك داخل الوطن وخارج الوطن.